الأم. قصيدة للعلامة الكبير الشيخ إبراهيم اليعقوبي الحسني الإدريسي رحمه الله تعالى. سر الحياة وروضة الآمال، رمز الوفاء سعادة الأجيال. سر الحياة وروضة الآمال، رمز الوفاء سعادة الأجيال. أنشودة للروح رددها على وتر الفؤاد بلابل الأطفال. نغم الحياة به تفتح زهرها في الكون مبتسما عن الآمال. أمي فما أحلاك لفظا في فمي، أشدو بذكرك دائما وأغالي. كم قد سهرت لكي أبيت منعما، كم قد تعبت لراحتي ودلالي.